فولكين. اجي اليوم نقادو هاد الكيك ديال الشوكولات والفرماج، كيجي خطير. المهم اول حاجة غنبداو بها القهوة، يا اما طيبوا الماء وتزيدوا معاه القهوة سريعة الذوبان ولا القهوة الاخرى. المهم كان تكون سخونة ونخلطوا معها poudre cacao، تنزيدو الزيت والياغورت الطبيعي ومن بعد البيض، وتنخلطوهم مزيان وتنضيفوا السكر وقبيصه د الملحة والطحين، بيكربونات الصودا والخميره د الحلوة، وتنخلطوا كلشي. من بعد تنديروا الكريمة د الفرماج اللي فيها فروماج والسكر، هزيتو من اللي درت في الكيك، هزيت من واحد ربع كاس، والبيض خلطتهم حتى هما. خديت ال moule دهنتو، رشيت فيه poudre cacao، درت شوية من العجينة د الكيك، غندير هذيك الكريمة د الفرماج. من بعد غادي نعاود نضيف العجينة د الكيك وندير الكريمة د الفرماج ونعاود ندير العجينة د الكيك، اولا ديروها في مرة واحدة، زعما على حسب الذوق ديال كل واحد. غندخلها الفران طيب. من بعد ما محتاجاش كاع تسقى، حيت déjà كتكون خفيفة من الداخل ومعلكه. هنايا درت poudre cacao وشوية الشوكولا، وكان عندي هذا الحليب المركز المحلى، كنت انا déjà طيبته شوية، والماء، وطيبتهم فوق البوطه حتى غلاو وخويتو على الكيك. sinon تقدروا ديروا غير الحليب والشوكولات ولا كراميل. المهم تزيين على حسب الذوق ديال كل واحد. هذا هو الكيك فاش تقطع من الداخل، هاتي راه كيجي فيه واحد المذاق خطير وساهل، واي واحد زعما يقدر يصاوبو. المقادير غنخليهم لكم في صندوق الوصف وبصحه والراحة. هنا راه تقلب ليا هذا، سبقت الجهة اللي تقطعات عاد بينت الجهة اللي تنقطع فيها، ما عرفت كنرجعها نقادها وما كتبغيش تصاوب. المهم نهاركم مبروك وبصحه والراحة.